السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا في فيديو جديد. اليوم بإذن الله سنقدم وصفة أو خلطة لتبييض الوجه بالنسبة للفتيات أو السيدات اللواتي يعانين من حساسية من الليمون الحامض ولا يستطيعون استعماله. فهذه الوصفة لا تحتوي على الليمون الحامض ونتائجها جد رائعة في تبييض الوجه، تعطي نتائج فعالة جدا. مقاديرها بسيطة وآمنة على البشرة، فسنحتاج فقط إلى دقيق الأرز أو مسحوق الأرز يباع جاهز، ويمكن أيضا طحنه في المنزل. يعني الأرز الأبيض نضعه في الطحانة الكهربائية حتى يصبح على هذا الشكل، ونمرره في مصفاة ويعطينا بودرة بهذا الشكل. لا تكون ناعمة جدا، تكون فيها بعض الحبيبات الرقيقة. وسنحتاج أيضا إلى ملعقة من الياغورت الطبيعي. هذه هي المكونات. سأضيف ملعقة الياغورت على الأرز وسأقوم بالتخليط. حتى أحصل على هذا الشكل، وسأقوم بوضعه على الوجه باستعمال فرشاة، يعني الفرشاة الخاصة بوضع الماسكات. وأيضا يمكن استعمال فقط فرشاة أسنان نستعملها، تكون ناعمة نوعا ما، ونستعملها يعني فقط لهذه الوصفات، تكون مخصصة لهذه الوصفات فقط. هي تسهل علينا الأمر إن لم تتوفر لدينا الفرشاة الخاصة بوضع الماسك. بهذه الطريقة على الوجه نتركه تقريبا 15 دقيقة إلى 20 دقيقة، ثم نغسل الوجه بالماء الفاتر ثم الماء البارد، ثم نمرر قطعة ثلج على الوجه. يستعمل هذا الماسك 3 مرات كل أسبوع، ويعطي نتائج يعني رائعة لتبييض الوجه. وأريد أن أضيف ملاحظة، يعني لكل سيدة تريد استعمال أي خلطة كيفما كان نوعها ولديها تخوف من أن تسبب لها حساسية ببشرتها، فيمكنها أن تعمل اختبار بسيط فقط بأخذ القليل من الخلطة ووضعه في منطقة تحت الأذن فقط، ويعني مزجه فقط بالأصبع بحركة دائرية، يعني منطقة تحت الأذن تكون حساسة جدا، ترك الخليط في تلك المنطقة مدة 10 دقائق تقريبا. وإن لاحظت احمرار أو أحسست بنغزات أو أي أعراض غير عادية فاعرفي أن الخلطة لا تناسبك وتجنبي استعمالها. وإن لم تلاحظي شيئا وكانت يعني جد عادية فاستعمل الخلطة بارتياح على بشرتك. هذا الخلطة أو هذا الماسك جد رائع لتفتيح لون الوجه وتبييضه، ولكن شرط الوصفة وهو الاستمرار عليها. فيجب الاستمرار على الوصفة لتعطي نتائج على الأقل مدة شهر، فبعد شهر من الاستعمال 3 مرات أسبوعيا سنلاحظ الفرق وسنلاحظ بشرة أفتح استعمالا بعد استعمال بإذن الله. فجميع الخلطات الطبيعية تتطلب منا الاستمرار عليها لنلاحظ النتائج وكذلك الفرق. كان هذا هو فيديو اليوم، أتمنى أن ينال إعجابكم. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر أعجبني وكذلك الاشتراك بالقناة للتوصل دائما بالجديد، ولا تنسوا ترك تعليق. شكرا على المتابعة.